Bonjour, je suis Hassan Arouche. La coopérative de Dar Argan Smara, Sagia Al-Hamra. Notre produit, c'est l'argan, argan oil. On est bien blessé par rapport au changement climatique à cause de la sécheresse. Vous savez qu'on vit ici à Sahara. L'argan à Smara, exactement à Jdiri, à la place où on ramasse l'argan. Maintenant, vous savez, comme tout le monde, maintenant, il souffre de la sécheresse. Alors cela, c'est l'impact, l'impact تأثيرات ديالو sur notre produit. Maintenant, on n'a plus beaucoup de l'huile. On n'a plus beaucoup d'huile. C'est une catastrophe pour nous, exactement aussi. Alors, il faut qu'on examine cette problème-là. Alors, il faut qu'on fait de plantations. Il faut que l'État nous aide. Nous aide, surtout nous sommes les petits coopératifs, on ne peut pas bouger sans notre huile, sans notre produit. Surtout on fait les produits cosmétiques et les produits alimentaires. Alors l'alimentaire on ne le fait pas à cause de la sécheresse. C'est rarement de trouver l'huile dans notre place. Cela a impacté les prix? Bien sûr. Cela a impacté les prix. Alors on voit maintenant l'augmentation du prix, c'est naturellement. Alors voilà, les deux à la fois, les produits cosmétiques et les produits alimentaires. On ne peut pas encore vendre notre produit à l'extérieur, à l'export. Cela, ça pose un grand problème. C'est trois fois, bien, ou quatre fois, on a vendu les produits à Berlin et à les pays du Golfe. Ici au Maroc, on a des occasions comme cela, Meknès, à Oujda, à Tinrir, etc., les autres expositions dans tout le Maroc, et surtout le Sahara encore. رشيد العفيفي من التعاونيه الفلاحيه الزويت تمازيرت اللي عندها لامارك ديالها هي ابو غلو. بالنسبه للمعرض ديال الصيانه هذا العام الحمد لله كاين تنظيم في المستوى، كما شفتوا الاروقه كاين اتساع لسباس باش فين يساريو الناس، والاقبال الحمد لله واخا كانت شويه عرفتوا الظروف، ولكن الحمد لله كاين الاقبال الحمد لله لحد الان. وبالنسبه للاثار ديال الجفاف راه كما تلاحظ الجميع في القطاع الفلاحي بصفه عامه، وخصوصا حنا في الميدان ديالنا يعني كان واحد الاثار اللي هو جد نقولوا سلبي شيئا ما، ولكن الحمد لله مؤخرا فجأة تساقطت المطاريه الحمد لله، كانت الناس متفائلين ان شاء الله نتداركوا ما فات ان شاء الله بحول الله. بالنسبه للقضيه ديال النحال، ديك القضيه ديال الطير الحالي يعني المشكل باقي شويه، ما نقولوش المشكل ما كاينش، ولكن الحمد لله كاين المجهودات ديال وزاره الفلاحه وهاد التساقطات المطريه اللي كانت يعني تنقصت بواحد الجهه، والتدخل كما قلنا والتدخل ديال وزاره الفلاحه يعني في المصالح ديالها ديال المكتب الوطني للصالمه الصحيه، يعني تدخل في الدواء والفيدراليه، وباقي الان تنسيق مع الفيدراليه الوطنيه البيئيه يعني مربي النحل والمهنيين، يعني باقي خدامين على هذا المشكل ان شاء الله باش يعرفوا الاسباب ديال هذه القضيه ديال الترحال ديال النحل. بالنسبه للسوق الاوروبيه، حنا اي حاجه يعني دارت فيها الدوله خصوصا وزاره الفلاحه يعني دارت فيه واحد المجهود، كان عرفنا بان كانت جميع المنتوجات اللي من اصل حيواني يعني ممنوعه باش تصدير مؤخرا الحمد لله، حنا الى نقطه فرح ولا نقولوا نقطه فرج باش المنتوجات ديالنا المنتوجات المغربيه ان شاء الله مستقبلها تكون هي منافسه في السوق الوطنيه في السوق الاوروبيه عفوا، وكسائر المنتوجات المغربيه الفلاحيه الاخرى ان شاء الله. طيب الرزوقي تعاونت بني على الزكريا للنباتات العطريه والطبيه، كانت تعاونيه الصراحه من 2006 حتى 2018 كانت يعني كانت ماشيه مزيان في اطار انه كانت عندها واحد العقده مع المياه والغابات، وفي اطار واحد الشراكه اللي كانت بين الوكاله الامريكيه للتنميه الدوليه وعمل اقليم الزراده المياه والغابات ووزاره الفلاحه، انه عرفت واحد التطور يعني من الات قديمه الى الات عصريه، الا ان السنوات الاخيره صراحه تاثرت بزاف من ناحيه الجفاف، بحيث ان النبته تاع ازير اللي هي النبته الاساسيه اللي كتعتمد عليها التعاونيه، انه تقريبا هذه واحد
8 سنين انه كاين الجفاف، كاين يعني النبته ما عندها يعني عليها الضغط، عليها القطع ويعني ما كتخلفش، وصراحه انه ماشي حتى الاندثار. حنا مشينا لواحد التجارب انه يعني غادي كنا غادي نديروا يعني الكلتيف، يعني نعتمدوا على انه زرع النبته. فعلا درنا واحد التجربه اللي كانت بسيطه وعطات النتيجه ديالها. مشينا خممنا انه غادي ندير واحد النبات، انا نسقنا مع وزاره الفلاحه اللي على واحد السته ديال الانواع، كان من بينهم اللي كتشوف فيه هذا الورد هذا اللي صراحه في المنطقه ديالنا، عطى المنطقه الشرقيه وسيرتو مدينه جرادة، عطى يعني عطى واحد المنتوج ما كناش نتوقعوه. سينا مثلا عاودك لا لافوند الخزامه، سينا كسميتها الزعيطره ما عطاتش المنتوج ديالها. وصراحه رحنا يعني مؤجل التعاون اللي كتعتمد على النبته تاع الغابه انها دابا كتعاني. واللي اكد هذا انه حتى المياه والغابات هذه السنه راه تعتمد انها غادي دير سنه بيضاء، يعني غادي باش تخلي ربما يريكيبيري الماده ديال الازيل.